الجنات العاليات لا تنال إلا بتلك الأعمال، لا تنال إلا بالأعمال الصالحات. بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. تروم العزة ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب اللآلي. بقدر الكد تعطى ما تروم، ومن رام المنى ليلا يقوم. وأيام الحداثة فاغتنمها، ألا إن الحداثة لا تدوم. كبرت للمجد والساعون قد بلغوا جاد النفوس وألقوا دونه الأزرى، وكابدوا المجد حتى مل أكثرهم، وعانق من أوفى ومن صبر. لا تحسب المجد تمرا أنت آكله، لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر. وهناك جنات لا تنال بالتمني ولا بسوف ولعل ولو أني، إنما تنال بعد توفيق الله عز وجل بالجد والتشمير. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. الأمر جد وهو غير مزاح، فاعمل لنفسك صالحا يا صاح. كيف البقاء مع اختلاف طبائع كرور ليل دائم وصباح؟ تجري بنا الدنيا على خطر كما تجري عليه سفينة الملاح. تجري بنا في لج بحر ما له من ساحل أبدا ولا ضحضاح. وملوك حمير 1000 ملك أصبحوا في الترب رهن ضرائح وصفاح. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأمر وولى وعزل؟ أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يقل؟ أين من سادوا وشادوا وبنوا؟ هلك الكل فلم تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كل منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. استغلال الأعمار بصالح الأعمال. خطبة الجمعة لفضيلة الشيخ العلامة أبي عبد الله محمد بن سعيد العدني حفظه الله ورعاه، والتي ألقيت في مركز السنة بمحافظة إبل. والآن نترككم مع المادة المذكورة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أجارني الله وإياكم من البدع والضلالات. ألا إنما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، تظفروا بسعادة الدارين الآخرة والأولى. فاتقوا الله عباد الله، اتقوه في سركم وعلانيتكم، في دخولكم وخروجكم، في مأكلكم ومشربكم وملبسكم، في جميع حركاتكم وسكناتكم. واتق الله، فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله البطل. فعليك تقوى الله فالزمها تفز. إن التقي هو البهي الأهيب، واعمل بطاعته تنل منه الرضا. إن المطيع له لديه مقرب. وتقوى الله عز وجل هي ذخيرة معاد، هي مفتاح سداد وذخيرة معاد، وعتق من كل ملكة، ونجاة من كل هلكة. فاتقوا الله عباد الله. أيها الناس، إن الناظر في هذه الأيام يجد أنها تمر مرا سريعا. عشية تمضي وتأتي بكرة، وحساب يأتي على مثقال الذرة. وإن في مرور الليالي والأيام العبرة، وآية لهم الليل
نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل يسابق النهار وكل في فلك يسبحون. وقال سبحانه: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وقال سبحانه: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. فالإنسان يعتبر ويتعظ بمرور هذه الأيام والليالي. أشاب الصغير وأفنى الكبير، كر الغداة ومر العشي. إذا ليلة هرمت يومها أتى بعد ذاك يوم فتي. تموت مع المرء حاجاته وتبقى له حاجة ما بقي. نروح ونغدو لحاجاتنا وحاجة من عاش لا تنقضي. والناس يا عباد الله لا يزالون منذ خلقوا مسافرين على ظهر هذه الأرض، وليس لهم أن يحطوا رحالهم إلا في جنة أو في نار. وأنتم يا عباد الله كل يوم تشيعون مرتحلا عن هذه الدار، وغدا تشيعون وإن طال بكم الزمن. كل عيش وإن تطاول دهرا منتهى أمره أن يزول. فاجعل الموت نصب عينيك واحذر غولة الدهر. إن للدهر غولا. ليتني كنت قبل ما بدا لي في رؤوس الجبال أرعى الوعولا. انظروا إلى الأمم من قبلكم كيف كانت وإلى أين صارت. كانت ذات عز يطاول الثريا ثم انحدرت كجلمود صخر حطه السيل من علي، فأصبحت خبرا بعد ذات وأثرا بعد عين. الأمر جد، يقول نشوان بن سعيد الحميري وهو يتحدث عن ملوك حمير: الأمر جد وهو غير مزاح. فاعمل لنفسك صالحا يا صاح. كيف البقاء مع اختلاف طبائع كرور ليل دائم وصباح. تجري بنا الدنيا على خطر كما تجري عليه سفينة الملاح. تجري بنا بلج بحر ما له من ساحل أبدا ولا ضحضاح. وملوك حمير 1000 ملك أصبحوا في الترب رهن ضرائح وصفاح. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأمر وولى وعزل. أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يقل. أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل فلم تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل النهى أين أهل العلم والقوم الأول. سيعيد الله كل منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. نحن يا عباد الله في دار ممر لا في دار مقر. قال النبي عليه الصلاة والسلام لابن عمر كما جاء عند البخاري، وقد أخذ بمنكب عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى في نونيته قال: فجزها ممرا أي الدنيا، فجزها ممرا لا مقرا، وكن بها غريبا تعيش فيها سعيدا وتسلم. وابن سبيل قال: في ظل دوحة وراحة وخلى ظلها يتقسم. أخا سفر لا يستقر قراره إلى أن يرى أوطانه ويسلم. فالإنسان على ظهر هذه الدنيا إنما هو غريب أو كابن سبيل عابر في سفره. قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما لي وللدنيا ما أنا إلا كراكب استظل تحت ظل شجرة ثم راح وتركها. وليعلم الإنسان يا عباد الله، وليعلم العاقل أنه هناك فرق بين دار تزول وبين نعيم لا يعتريه الأفول. شتان بين هذه الدنيا الفانية وبين تلك وبين الآخرة الباقية. والعاقل من عمل لآخرته ولم يكد ويجتهد لدنياه ويضيع آخرته. ولذلك نادى ودعا الله عز وجل عباده بأن يسارعوا وأن يسابقوا ويتزودوا في هذا السفر الطويل، لأن العقبة تؤود ولا تجتاز تلك العقبة إلا بالأعمال الصالحات. نادى الله عز وجل ودعا عباده وقال: وسارعوا، أمرهم بهذا الأمر. قال: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم
وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال سبحانه سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. وقال سبحانه فاستبقوا الخيرات. النبي عليه الصلاة والسلام كذلك أمر الأمة وقال لهم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. هذه الأوامر يا عباد الله من أجل أن يحصل الإنسان ما فيه سعادته. ليست السعادة الحقيقية امتلاك هذه الدنيا، إنما السعادة الحقيقية لمن تزود لتلك الدار من أجل أن ينال تلك المراتب العالية في جنات فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر كما جاء في الحديث. هذا هو العاقل الذي تزود لتلك الدار وأخذ تلك الذخيرة بالأعمال الصالحة. كما قال القائل الناس همهم الحياة ولا أرى طول الحياة يزيد غير خبالي. وإذا افتقرت إلى الذخائر لم تجد ذخرا يكون كصالح الأعمال. إن هناك قبر وهناك ميزان وهناك صراط وهناك وقوف بين يدي الله عز وجل وهناك جنات لا تنال بالتمني ولا بسوف ولعل ولو أني، إنما تنال بعد توفيق الله عز وجل بالجد والتشمير. علم الصحابة يقينا هذا الأمر وسمعوا قول النبي عليه الصلاة والسلام من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. فجاء الواحد منهم إلى النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في الصحيحين من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وقال يا رسول الله أرأيت إن قتلت فأين أنا؟ قال أنت في الجنة. فألقى تمرات كن في يده وقاتل في سبيل الله حتى قتل. وجاء فقراء المهاجرين إلى النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وقالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور للدرجات العلى عن الأغنياء والنعيم المقيم. قال وما ذاك؟ قالوا يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويحجون ولا نحج. وقال النبي عليه الصلاة والسلام ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه أدركتم من سبقكم ولم يدرككم من بعدكم؟ قالوا بلى. قال تسبحون الله دبر كل صلاة 33 مرة وتحمدون الله 33 مرة وتكبرون الله 33 مرة. فسمع الأغنياء بما فعل الفقراء ففعلوا مثله. فجاء الفقراء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقالوا يا رسول الله سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله. فقال عليه الصلاة والسلام ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ولما قال النبي عليه الصلاة والسلام لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله هل زهدوا في هذه المنقبة؟ والله ما زهدوا. وإنما لما جاء عليهم الصباح غدا الكل ممن سمع هذه المقالة إلى النبي عليه الصلاة والسلام كلهم يرجو أن يعطاها. وجاء عند مسلم من حديث أبي هريرة عن عمر رضي الله عنه أنه قال والله ما أحببت الإمارة إلا يومئذ تتساورت رجاء أن أدعى لها. ليس حرصا على الإمارة وليس حرصا على الدنيا، إنما حرصا على هذه المنقبة التي ذكرها النبي عليه الصلاة والسلام يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. هكذا الحرص على الأعمال الصالحات والحرص على المبادرة بالطاعات، لأن تلك الدرجات والجنات العاليات لا تنال إلا بتلك الأعمال، لا تنال إلا بالأعمال الصالحات. بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي.
تروم العز ثم تنام ليلا يغوص البحر من طلب اللآلي بقدر الكد تعطى ما تروم ومن رام المنى ليلا يقوم وأيام الحداثة فاغتنمها ألا إن الحداثة لا تدوم ذببت للمجد والساعون قد بلغوا جاد النفوس وألقوا دونه الأزرى وكابدوا المجد حتى مل أكثرهم وعانق من أوفى ومن صبر لا تحسب المجد تمرا أنت آكله لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر أبت حكمة الله عز وجل أن يسوى بين الطائعين المسابقين المسارعين وبين المتكاسلين فأولئك يبلغون المراتب العالية. قال سبحانه أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار لا يكون ذلك. وقال سبحانه أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. شتان بين المسارع المسابق وبين ذلك المفرط المتكاسل بين ذاك الذي كان ممن قال الله عز وجل فيه كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وبين ذلك المضيع لأوامر الله سبحانه وتعالى المتمرد على ما نهى الله عز وجل عنه وشتان بين من كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبين من كانوا كثيرا من الليل ما يؤنترون وعلى صفحات المحرمات ينظرون وهم عن صلاة الفجر نائمون. شتان فما ظفرت بالوصل نفس مهينة ولا فاز عبد بالبطالة ينعم. واطلب العلم ولا تكسل فما قال الأول واطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. لذلك يا عباد الله على الإنسان أن يشمر وأن يسارع وهو يرى أنه يسارع في عمره. هذا التقويم تراه ممتلئا بالصفحات استعظم أن ينتهي هذا التقويم ولكن صفحة يؤخذ صفحة حتى تأتي على نهايته. ثم إذا أنت في آخر يوم من شهر ذي الحجة ثم إذا أنت بعد ذلك على يوم جديد وعلى عام جديد قد استقبلك صفحات قد طويت وصفحات هي أمامك لا تدري كم تدرك منها فلربما أنت في ثنايا تلك الصفحات أصبحت من أصحاب القبور ولا تستطيع العودة إلى هذه الدنيا. فالله يا عباد الله بالمبادرة بالأعمال الصالحات والأعمال الصالحات كثيرات ما بين قراءة للقرآن واستغفار وتسبيح وما بين صلاة وما بين صوم إلى غير تلك الطاعات. قال النبي عليه الصلاة والسلام وقد سئل كما جاء في الصحيحين من حديث أبي ذر رضي الله عنه قيل له يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال إيمان بالله وجهاد في سبيله. يقول أبو ذر فقلت يا رسول الله أي الصدقة أفضل؟ قال أسبنها وأنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا. قلت يا رسول الله فإن لم أفعل؟ قال تعين صانعا أو تصنع لأخرى أي ضعيف لا يستطيع العمل أي تعينه على ذلك. قلت يا رسول الله فإن لم أفعل أو لم أستطع؟ قال تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. وقال النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء عند مسلم من حديث أبي ذر كل سلامة يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة كل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تكبيرة صدقة. وقال النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء من حديث أبي ذر أيضا عند مسلم يا أبا ذر لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. وقال النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء عند مسلم من حديث أبي هريرة من غدا إلى المسجد أو راح عد الله له في الجنة منزلا كلما غدا أو راح. وقال النبي عليه الصلاة والسلام الإيمان 70 شعبة أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق.
وأخبر النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء عند مسلم من حديث أبي هريرة أنه رأى رجلا يتقلب في الجنة في غصن شوك أماطه عن طريق المسلمين، في غصن شوك أماطه عن طريق المسلمين. وهكذا الأعمال الصالحات كثيرات، فلذلك لا بد أن نعمر أوقاتنا بطاعة الله سبحانه وتعالى، وأن نعد العدة للقاء الله عز وجل. اعمل لنفسك قبل الموت صالحة، فليلة القدر تنسي ليلة العرس، ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. أسأل الله عز وجل منه وكرمه أن يوفقنا جميعا لفعل الطاعات وأن يجنبنا فعل المعاصي والسيئات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول ما سمعت وما أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله بارئ النسم وخالق الخلق من عدم، نجى نوحا من الغرق الذي عم، ونجى موسى من طغيان فرعون، ونجاه من اليم. لا يخيب من قصد بابه وأم، ولا يندم من رجا ثوابه ولا يهتم. إله له الفضل إذا أنعم تم، سبحان من لو سجدنا بالعيون له على حمى الشوك والمحمى من الإبر لم نبلغ العشر من معشار نعمته، ولا العشير ولا عشرا من العشر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من آمن به وانقاد وأسلم واستسلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الهادي، خير من حضر النوادي، وأبر من ركب الخوادي، وفاق الليوث العوادي. قرن الله ذكره بذكره على لسان كل ذاكر، وشرف برسالة المنائر والمنابر. بعث ومعلم طريق الإيمان قد عفا، ونوره خبا فأنار ما خبا، وشيد بكلمة التوحيد من كان على شفا. اللهم صل على محمد النبي المختار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار، ما حد الحادي وشد الشادي. يا رب عاملنا بلطفك إننا يا رب عاملنا بلطفك إننا نرجو ما عندك يا رب من الخير. أيها الناس عباد الله، إن على الإنسان أن يبادر قبل أن يبادر بالأعمال الصالحات قبل أن يكون من جملة أولئك الأموات، وأن يبادر كذلك في الدنيا القواطع والموانع والعلائق. يبادر قبل أن يبادر الأمراض، ويبادر كذلك الأشغال. قال النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء عند البخاري من حديث ابن عباس: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. قليل من الناس من يستغل هاتين النعمتين في طاعة الله سبحانه وتعالى. الصحة والفراغ لا يعلم قدرهما إلا من ابتلي بالأمراض، من دبت الأمراض إلى جسده وأصبح طريح الفراش. كذلك لا يعلم قدر هاتين النعمتين، لا يعلم قدرها إلا من قد هجمت عليه الشواغل، وأصبح لا يستطيع لربما أن يصلي ركعتين أو أن يقرأ جزءا من القرآن. يبادر الإنسان كذلك الموت الذي يفجأه لحظة ولا يدري متى يأتيه، ولربما كانت ساعته بعد ساعة أو بعد يوم أو بعد أسبوع أو بعد شهر أو بعد سنة يأتيه الموت فجأة، فلا يستطيع أن يسترد ساعة من تلك الأيام التي قد مضت، ولا يستطيع أن يستأخر ساعة من تلك الأيام التي تستقبل. قال سبحانه: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. فتب إلى مولاك يا إنسان من قبل أن يفوتك الزمان، يا أيها الغافل عن مولاه، انظر بأي عمل تلقاه. وما علمت الموت يأتي مسرعا، وليس للإنسان إلا ما سعى، وليس للإنسان من بعد الأجل إلا الذي قدمه من العمل. يا أفلس الناس طويل الأمل، مضيع العمر كثير الحيل، نهاره أمضاه في بطالة، ونومه في الليل بئس الحالة. ولا ينفعه إذا نزل به الموت أن يقول: رب ارجعون. لماذا؟ لعلي أعمل صالحا فيما تركت. يأتي الجواب: كلا إنها كلمة هو قائلها، من ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. لا ينفعه أن يقول: رب ارجعون. لماذا؟ وأصدق وأكن من الصالحين. قال سبحانه: أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول: رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. لماذا؟ فأصدق وأكن من الصالحين.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. وما دمنا يا عباد الله، ما دمنا في الفسحة، وما دامت الصحة تدب في جسد الواحد منا، وما دام الوقت معنا، فلذلك علينا أن نبادر بالأعمال الصالحات ونتزود من أجل أن ننال تلك الدرجات. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. بادر الإنسان قبل أن يفوت عليه الزمان، وقبل أن يندم، قبل أن يأتيه الموت بغتة. إن من يأتيه الموت على بغتة منه جدير بالوجل. قصر الآمال في الدنيا تفز، فدليل العقل تقصير الأمل. العاقل من قصر أمله وكثر عمله. والعاقل هو الذي لا يحتقر عملا من الأعمال الصالحات، لأنه ربما كان ذلك العمل سببا لنجاته في ذلك اليوم العصيب، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أن امرأة دخلت الجنة بسبب أنها سقت كلبا كان يلهث يأكل الثرى من شدة العطش. وأخبر النبي عليه الصلاة والسلام أن رجلا يتقلب في الجنة لأنه أماط غصن شوك كان في طريق المسلمين. فلا يستقل الإنسان عملا من الأعمال الصالحات، بل عليه أن يبادر وأن يجد ويجتهد من أجل أن ينجو من تلك العقبة الكؤود، وأن يفوز بجنة عرضها الأرض والسماوات. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أسأل الله بمنه وكرمه وبأسماء الحسنى وصفات العلى أن وفقنا جميعا لفعل الطاعات، وأن نجنبنا فعل المعاصي والسيئات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وطهر قلوبنا وارفع درجاتنا في الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونستعيذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ونستعيذ بك من شر ما استعاذ منه نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم ربنا يا من بيده مقاليد كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم حقق لنا الأمن والإيمان، واحفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد بلادنا ومن أراد عقيدتنا ومن أراد ديننا بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا ذا القوة المتين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.